إبليس وذريته. إن هذا الموضوع شديد التعقيد، وفيه إجابة عن الأسئلة التالية: من أين أتت ذرية إبليس؟ إبليس لم يكن ذو ذرية، فقد كان خلقه على الأرض من النار الأولى والتي هي نار السموم، وأتت ذريته من نثار غبارها. ما ألوانهم؟ اختلفت ألوان الجن عن ألوان الشياطين، وتتبع ألوانهم لما تحويه نار السموم من آخر لون لأول لون لها. وكان لون إبليس يحتوي على كل ما تحويه نار السموم في جوفها من ألوان، وكان من أقوى الشياطين، حتى أنه حين تكبر وأبى السجود لآدم والعمل بأمر الله قد تحدث عن خلقه وعن خلق آدم، بل أنه قارن خلقه بخلق آدم وآثر نفسه عليه، إذ تكلم عن أنه أفضل من آدم في الخلق، وهذا لأنه نظر إلى المادة التي خلق منها آدم والمادة التي خلق منها هو، فآدم خلق من تراب الأرض أي من معادن الأرض، بعد أن هدأت وبردت قشرتها واستقر شكلها، بينما إبليس كان قد خلق في الفترة والحقبة الأولى من تشكل الأرض، حيث كانت نارا تستعر باللهب، وخلق إبليس من آخر هذا اللهب ومن أصفى نقطة منه، فلم يلمس في خلقه وجه الأرض ولم يلمس النور والذي هو وهج أشعة النار، فقل شأنه عن ما يأتي من خلق بعد خلقه، وعن ما يقارب النور أو يشابهه. ونار السموم هي أعلى درجات النار وأشدها وأكثرها صفاء، وهي منتهى لسان اللهب، وما بين ظهور اللهب وتحوله لشكل آخر، وهي آخر ما تنتجه النار وآخر مظهر لها. وقد تكبر حين رأى أن آدم قد خلق من وجه الأرض، والذي كان عبارة عن حمم بركانية وقت وجود إبليس عليها، كما أن إبليس وجنسه ليس لهم القدرة على أن يمشوا على الأرض، بل إنهم في ذلك الحين أي وقت وجودهم على الأرض كانوا يطوفون حولها دون أن يلمسوها، واستمروا في حياتهم على الأرض إلى أن أرادوا أن يفسدوا خلقها وتمادوا في ذلك، فارتدوا على ما خلقوا منه، فتقلبت الأرض وقتها تقلبا شديدا لم يسبق له مثيل من قبل، فظنوا بذلك أنهم قد ملكوها، فأخذت الأرض تهيج من تحتهم بما أحدثوه فيها من تغيير لخلق الله، وكانوا ليقتلوا أنفسهم على أن يحصلوا على ما في جوفها، اقتلبوا على أنفسهم طمعا وحسدا وقهرا، فخابوا وخاب ظنهم، فكانوا من المهلكين. كانوا في قتلهم لأنفسهم يفتنون بأنهم لو أخرجوا ما في الأرض من سعير لزادوا قوة وبأسا، وقد نهوا عن ذلك لأنه سيؤدي إلى خراب الأرض وهلاكهم، ولكن الطمع والشجع قد أغفلهم عن حقيقة ما يسعون إليه من خراب. هذه كانت حياتهم الأولى التي عاشوها على الأرض قبل أن يحل بهم العذاب الذي كان ينتظرهم، والذي هم صنعوه لأنفسهم بأن تجاوزوا الحدود التي حدت لهم في أساس خليقتهم، وكانوا قد بلغهم علمهم بما حده الله لهم في خلقه، ولكنهم لم يرضخوا لأمر الله، فأرادوا أن يغيروا ما أقامه الله لهم، فآتوا بنار السعير
فوجت الأرض وجا من تحتهم وغدت السماء لهم محراقا وكان غذاؤهم من معادن الأرض ومن حميم البراكين ولا يقربون الماء أبدا إلا ما تندى منه وما كان يؤتى به إلا من حميم تحتهم وأجسامهم ليست بصلبة أو سائلة بل هي ما ينتهي إليه المعدن من الصهر التام وهي ذات طاقة كبيرة وسرعتهم قد تصل إلى ما يوازي سرعة الضوء وذلك يتبع لغذائهم وهم أقوام متنوعة وأفضل غذاء لهم وأكثر ما يحبونه هو ما ينتج عن حرق أي جزء أو أثر من آثار الإنسان أو الحيوان ولهذا هم يسعون دائما لهلاك البشر ولإدخالهم إلى النار وإن بحثنا فيما تحويه كتب السحر للمسنا حقيقة هذا الأمر والسحرة يعون هذا الأمر جيدا ولذلك يضرمون النار بأثر أي إنسان أرادوا به ضرا وإن ذرية إبليس تزداد وتكبر كلما ازداد الغضب والحقد وشاع الأذى بين الناس فالغضب والحقد وجميع المشاعر السلبية ما هي إلا وقود الشيطان يوقدها في قلب الإنسان وفكره ليستحل جوهره ويسلطها عليه كما تسلط النار على ما فوقها فتغيره وتغير مضمونه وشكله ولونه وتركيبه الداخلي فيصبح خادما للشر منفذا لما يعز ملك الشيطان وأكثر الناس منفعة له هو من آمن بالله خير إيمان ثم ارتد فكان جوهره ثقيلا وهذه غنيمة يغتنمها الشيطان من الإنسان يزيد بها قوة وسلطانا فهو دائما يسعى إلى أن يضل الناس عن ما فيه خير لهم نحن لا نسمعهم ولا نراهم وحتى أن أكثرنا لا يشعرون بوجودهم وذلك له أسباب كثيرة ومن بعض الأسباب التي تمنع رؤيتنا لهم هي تفاوت الخلق فيما بيننا وبينهم هم يروننا من بعد آخر ولكنهم لا يرون أرواحنا فيروا الأجسام دون الروح فإبليس رأى آدم قبل أن يبعث الله فيه الروح ثم رآه حين بعثت الروح به فلم يلحظ أي تغيير ولهذا تكبر وأبى أن يسجد له معتبرا نفسه أعلى منه شأنا والسبب الآخر هي طبيعة أجسادهم فأجسادهم ليست كأجسادنا فهي أقرب أن تختفي من أن تظهر فهم مخلوقون من أعلى اللهب من آخره عند نقطة التحول من لهب النار إلى الأشعة وهي ما تعرف بنار السموم بينما نحن مخلوقون من خليط من معادن الأرض ولهذا نحن ظاهرون وهم مختفون وبسبب هذا الاختلاف في الخلق فهم لا يقربون منا ولا نقرب منهم هم ينفرون ونحن ننفرهم إلى هنا صديقي نكون قد أنهينا موضوع بحثنا هذا الذي نأمل منه خير منفعة لك ولنا بتوفيق الله تعالى